معلش اقعد معك شوي؟ بعرف انه اي ست بتتضايق من الضرة، وبعرف انه وجودي هون ما رح يريحك ابدا. سعاد خانم، أنا خلقت وحدانية، ما بعرف أهلي، وعشت كل عمري وحدانية. لما شفته لشوكت وعالجته وعرفته قديش رجال وإنسان، تمنيت من الله إنه يحبني مثل ما أنا حبيته. تمنيت إني أعيش مع رجال قوي مثله يقدر يحميني. أنا صبية وبأول عمري، وما ألي أهل لا بفرنسا ولا هون. أنتو أهلي. مع هيك أنا مستعدة أساوي أي شي مشان ما تكوني زعلانة. حتى إذا بدك إني ما أكون بهذا البيت، أنا هلأ بقول له لشوكت يرجعني على البيت اللي كنت فيه.